اليوم يوم الفوز. العب يا عراق العب، العب يا بطل، العب، العب يا بطل، العب، العب يا اسد، العب، العب يا اسد، العب، العب يا بطل، العب. شكرا لكل جمهورنا، شكر الحضور، جمهور الامارات اللي حضر ونورونا وكانوا شيء حلو بالملعب، شيء من الثقافه، من الحضاره. شكر تواجدهم، شكر لحضورهم. اعطي مجال للاخوان اللي تعال، تفضل كابتن. شكرا لحضورهم، شكرا لتواجدهم، كانوا شيء حلو من روح كرة القدم. هي كرة القدم كرة تجمع الشعوب. اليوم من نشوف شعب الامارات زاير العراق، هذا كحل عيوننا والله. رغم فزنا، الفاز الامارات وفاز العراق انه بدول عمرك ان شاء الله يوصل بالسلامه. انا بصراحة يمكن الاول ما اشوف انه شخص خسران ويكون فرحان، بصراحة دلالة على طيبة قلوبكم للامانة وحبكم الكبير للعراق، وانتم اخوه واعزاء. منو ما يحب العراق؟ منو ما يحب العراق؟ العراق شعب عظيم، الحمد لله، وان شاء الله توصلون ابعد مرحله، ان شاء الله توصلون. ان شاء الله انتم القادم افضل لكم ان شاء الله. ان شاء الله. انتم منتخب قوي بصراحه، ان شاء الله تنافسون. منتخبكم قوي، ومنتخبكم يعني بالمنافسات والبطولات القوية نشوف المنتخب الامارات منافس.